يقول شكسبير: لا تعطي أحدا أكثر من حجمه. ولسان حال الناتو يقول أيضا: كيف تعطي قيمة لمن لا قيمة له؟ هذا وهو حال فرنسا التي لم تكن يوما أقوالها وأفعالها تدل على أنها دولة كبرى على الأقل في التاريخ المعاصر. رغم نقل ناتو مقره من لندن إلى باريس عام 1952 لمنح فرنسا وزنا سياسيا افتقدته طويلا، كان ذلك محملا برمزية النصر وإنقاذ فرنسا بعد سقوط جيشها، فهي القوة الأوروبية التي تهاوت بقسوة دون غيرها خلال التمدد النازي، ولم تحتفظ بشيء من كبريائها أو حضورها الدولي، على العكس من بريطانيا التي لم تطأها قدم جندي ألماني واحد، والاتحاد السوفيتي الذي رد الصاع صاعين حين وصلت جنوده إلى قلب العاصمة برلين. أحفاد الإرث الديغولي. كان الحلفاء على موعد مع عملية نقل جديدة وغير متوقعة، ففي عام 1959 انتقل مقر الناتو إلى العاصمة البلجيكية بروكسل، ذلك حتى قبل انتهاء البناء الذي أنشئ خصيصا له. وبعد 7 سنوات قرر الرئيس الفرنسي شارل ديغول الانسحاب من القيادة المركزية لحلف الناتو عام 1966 ليتحول مبنى الحلف الجديد إلى مقر جامعة باريس دوفان، ويظل شاهدا على أن ما منحه الحلفاء لفرنسا لم يكن كافيا أبدا بالنسبة لها لتندمج معهم بالكامل، ولم يكن كافيا أيضا لإبعادها عن مغازلة روسيا بصورة متكررة. فكان ديغول لديه ركائز راسخة بميوله اليميني الشعبوي المهتمة بالإبقاء على الأبواب مفتوحة تجاه موسكو والحفاظ على مسافة بين باريس وبين حلف الناتو الأنجلو أمريكي، فقد كان يرى أنه بالإمكان تجديد التضامن الفرنسي الروسي الذي يظل جزءا من النظام الطبيعي للأشياء في مواجهة الرعب الألماني وبوجه المغامرات الأنجلو أمريكية بالقدر نفسه. وعلى ما يبدو أن فرنسا تشبعت بالإرث الديغولي ولحد الآن لم تستطع تجاوزه أو التخلص منه، الإرث المغرق بأولويات فرنسا القومية على حساب اندماجها في تحالفاتها الأوروبية والغربية. فهو إيمانويل ماكرون يؤكد للناتو والأوروبيين أنه حفيد ديغول عندما تساءل: العدونا اليوم هو روسيا كما أسمع بين الحين والآخر؟ هل هي الصين؟ هل يهدف الناتو إلى إعلان هذين البلدين عدوين له؟ لا أعتقد ذلك. عدونا المشترك اليوم هو الإرهاب الذي يضرب بلادنا جميعا، ليعود بعد فترة ويطلق تصريحا آثار جدلا واسعا وعاصفة من ردود الأفعال داخل القارة الأوروبية بقوله بأن الناتو ميت دماغيا. فالرئيس الفرنسي من وجهة نظره يرى أوروبا بلا ناتو، متماشيا بذلك مع اقترابه من بوتين وقراره برفض توسيع الاتحاد الأوروبي، ليصبح ماكرون بنظر حلفائه مناوئا للنظام وسياسة الناتو والأوروبيين، وأنه لا يجب أن يصدر ذلك من قائد دولة مركزية بحلف الناتو، كما أن تصريحاته عن الناتو غريبة وخطيرة، واصفين الرئيس الفرنسي بأنه بات يتكلم أولا ثم يفكر لاحقا. ففرنسا تقف اليوم عكس حلفائها بوجه توسيع الاتحاد الأوروبي نحو دول شرق أوروبا والبلقان، محاولة بذلك احتواء القوة الروسية الرافضة للتمدد الغربي قرب حدودها. ليست التصريحات الشعبوية فقط هي التي تزيد الشرخ بين فرنسا وحلفائها، فالسياسات الفرنسية الأمنية المنفتحة على روسيا تتجاوز بين الحين والآخر خطوط أوروبا الحمراء وتدوس معها مصالح جيرانها. فحسب الحلفاء محاولة باريس تقويض عمل الحلف بسبب عدم سماح الأخير لها باتباع سياسة أنا المسؤول والقوة العسكرية الوحيدة في أوروبا، فهي تعتقد بأنها لازالت إمبراطورية كبرى ولا تريد تقبل حقيقة أنها دولة عادية كسائر دول العالم، وبالتالي لا تعطي قيمة لحلف الناتو بقدر ما يعطيها هو ذلك. فالممارسات الفرنسية تظهر رغبة حقيقية لديها في تحقيق الموت الدماغي للناتو، متماشية مع رغبة ماكرون بتأسيس جيش أوروبي يحل محل ناتو.
في خطوة لجعل فرنسا قوية على الصعيد الدولي، وبدأها باتخاذه قراراً بالانسحاب من مهمة حراس البحر التي يديرها الحلف في البحر المتوسط. فانعدام الثقة بين فرنسا وحلفائها وصل إلى حد توجيه تحذير لفرنسا من جانب الناتو ألا تتهاون مع روسيا فيما يخص الأزمة الأوكرانية، آخذين بعين الاعتبار السجل الطويل للرئيس الفرنسي بسياسة الاحتواء لروسيا على حساب الأمن الأوروبي دون أن تقدم روسيا أي شيء بالمقابل. فالحلفاء يرون أن باريس تمنح نفسها اليد الطولى دوليا كقوة كبرى دون إدراك مقدار تقزمها منذ عام 1940 وإفلاسها السياسي. فالمشكلة تكمن في أن فرنسا لا تحمل الوزن الاقتصادي والسياسي الكافي لتكون لاعبا دوليا، وبالتبعية لا تتجاوز الكثير من مبادراتها كونها اجتماعات مرتبة بعناية فقط في باريس. ورغم انتخابه مجددا لمنصب الرئاسة الفرنسية، يبدو ماكرون حريصا على مداعبة المشاعر اليمينية، بل وجنح كثيرا نحو اليمينيين من خلال خطابه الشعبوي ونزوع ديغولي نحو تأكيد أولوية الدولة الفرنسية، مبتعدا بخطوات عن الإجماع الأوروبي ومغردا خارج سرب الناتو، رافضا روح الانتقام من روسيا بمواقف تعكس تميزا فرنسيا عن الكتلة الأطلسية، وبداية اتساع الفجوة بين المواقف الأوروبية الأطلسية من روسيا بعد تصريحه أنه من الضروري ألا تتعرض روسيا للإهانة حتى نتمكن من التوصل لحل دبلوماسي عندما تنتهي الحرب في أوكرانيا، مشيرا إلى أن باريس ستلعب دور الوساطة لإنهاء الصراع الروسي الأوكراني، وأنه في سبيل إنهاء الحرب يجب بناء السلام من دون إذلال روسيا. تصريح أظهر اختلاف الموقف الفرنسي عن مواقف الدول الأوروبية والغربية عامة مع روسيا، فباريس هي الأقل تشددا في مواقفها من الروس على خلفية الأزمة الأوكرانية، وماكرون هو أكثر زعيم أوروبي تحدث وتواصل مع نظيره الروسي في ظل الحرب الأوكرانية، فهو يدرك أن العالم تغير بتوازناته وأن الأحادية القطبية انهارت مع ظهور أقطاب جديدة صاعدة، بالتالي لابد من التأقلم مع هذا الواقع الجديد والتفاعل معه. كما أن ماكرون لا يريد تكرار أخطاء تاريخية أوروبية في سياسات ومعاهدات مدمرة كمعاهدة فرساي بعد الحرب العالمية الأولى عام 1919 والتي مثلت إذلالا لألمانيا، حيث أن بموقفه هذا يرسل رسالة غير مباشرة لموسكو مفادها أن لا تريد محاربة الروس بالوكالة في الميدان الأوكراني، ويريد تجنيب فرنسا التورط في تبعات خطيرة اقتصاديا وأمنيا واستراتيجيا على موقعها الأوروبي والدولي، وأن فرنسا تتحفظ على سياسة العقوبات الاقتصادية على روسيا ومد أوكرانيا بالسلاح كما تفعل واشنطن ولندن وبرلين ودولا أخرى. وهذا يبين لنا أن صناعة القرار الفرنسي لم تكن متوافقة ومندمجة مع سياسات الاتحاد الأوروبي أو حلف الناتو على مر العقود، ذلك تماشيا مع رؤى الدولة الفرنسية للنظام الدولي وأهدافها الخاصة. وتصريحات السيد الإليزيه تزيد من تعقيد الأمور وضبابية العلاقة والتحالفات الأوروبية الأمريكية، ففي ظل حالة التخبط والتناقض التي تشهدها فرنسا واستنادا لتاريخها مع توددها وتقربها من روسيا بوتين، برأيك هل ستعيد الكرة وتعلن انسحابها من حلف شمال الأطلسي؟ ومن الخاسر الأكبر، هي أم الناتو؟ وما هو مصير ومستقبل الحلف العسكري الأكبر في العالم؟ شاركنا رأيك بالتعليقات.